إذا أحسستم بالسعلة المصاحبة للحمى، إذا أحسستم بالرعشة في الجسم، إذا أحسستم بضيق التنفس، إذا أحسستم بالاختناق، إذا أحسستم بالتهاب الحنجرة، إليكم الوصفة القوية، إليكم الوصفة الصاعقة في العلاج السريع. تابعوا الفيديو أخواتي إلى الآخر، فيه كل التفاصيل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم أخواتي الغاليات، أرحب بكم من جديد في هذه القناة التي سنتناول من خلالها مجموعة من الوصفات الناجحة والمجربة. بداية أدعوكم فضلا وتقديرا أن تضغطوا على زر لايك، أيضا الاشتراك في القناة، وذلك بالضغط على الزر الأحمر وتفعيل الجرس أسفل الفيديو ليصلكم كل جديد مني. اليوم أخواتي سنسارع بعلاج السعلة القوية المصحوبة بالحمى والمصحوبة برعشة الجسم. تكاثرت مسببات السعلة العنيدة المصحوبة أحيانا بالرعشة في جميع أنحاء الجسم، ومصحوبة أيضا بالحمى والاختناق أيضا أو ضيق في التنفس. سأشارككم اليوم أخواتي بوصفة خطيرة لها قوة خارقة في العلاج من الأسبوع الأول. اعتمدتها هذه الأيام في هذه الظروف. طبعا أخواتي هناك من يجب التشخيص أيضا عند الطبيب. سنحتاج في وصفة اليوم إلى هذه العشبة المباركة، أنا أسميها سبحان الله عشبة مباركة. هي مباركة بعلاجها وشفائها السريع. هي عشبة ورق الغار أو ورقة سيدنا موسى. هي طرية بهذا الشكل، لكننا سنحتاجها مجففة. أريكم فقط ورق الغار، هي هكذا بهذا الشكل، هكذا. هذه ثمار ورق الغار. نحن اليوم سنحتاج إلى ورق الغار المجفف، يباع عند العطار أخواتي ومتواجد في متناول الجميع. ورق الغار أخواتي أو ورقة سيدنا موسى تعالج السعلة العنيدة، تعالج التهاب القصبات الهوائية، تعالج رعشة الجسم مصحوبة بالحمى، تعالج نزلات البرد، تعالج الكحة المصاحبة للبلغم، تطرد البلغم خارج الجسم أو خارج الجهاز التنفسي. سنحتاج هنا أيضا إلى عسل. إذا توفر عسل طبيعي كان أفضل، إذا لم يتوفر عسل طبيعي نحتاج إلى عسل كما بغى يكون النوع ديالو، عسل هكذا. إذا لم يتوفر أخواتي عسل، ممكن إضافة سكر. سنحتاج هنا إلى هذا المسخن، نضع فيه المحلول أو مغلى ورق الغار. إذا تابعوا الطريقة جيدا أخواتي. سأحتاج إلى 3 وريقات من ورق الغار أو 3 ورقات من ورق سيدنا موسى، هكذا تقطع. وسأحتاج إلى ما يعادل 3 كؤوس من الماء فقط، 3 وريقات مع 3 كؤوس من الماء. هذه الكؤوس سأضعها تغلى فوق النار، طبعا كؤوس من الماء، 3 كؤوس من الماء. ثم سأضيف ورق الغار أو ورق سيدنا موسى، أتركها تغلى تقريبا لمدة 3 دقائق فقط. عندما تغلى أخواتي 3 دقائق سأضيف إليها العسل، ملعقة كبيرة من العسل. إذا لم يتوفر العسل ممكن إضافة السكر للتحلية.
سأنتظر حتى يذوب العسل بأكمله مع ورق الغار. بعدها سأطفئ على النار. يجب إذابة العسل جيدا مع ورق الغار أخواتي ليتمازج المحلول جيدا. سنحصل على ما يسمى المشروب أو سيرو ورق الغار. وهكذا حصلنا على السيرو، على علاج قوي، علاج ممتاز، علاج مميز للقضاء نهائيا على السعلة المصاحبة للحمى والمصاحبة للرعشة والمنظفة للقصبة الهوائية. سأطفئ على النار ثم سأسكب هذا المحلول أو هذا السيرو داخل هذه الترموس أو المسخنة التي تحافظ على درجة الحرارة، ثم أقفل عليها جيدا. هكذا أخواتي أقفل عليها جيدا لأحتفظ بسخونة بدرجة حرارة المحلول. هنا كما ذكرت أخواتي لدينا ما يعادل 3 كؤوس من محلول ورق الغار أو محلول ورق سيدنا موسى. إذن سأتناول 3 كؤوس يوميا. هذه الوصفة يجب أن تجدد يوميا. لدينا 3 كؤوس، سنشرب هذه الكؤوس، واحد في الصباح، واحد في الظهيرة، وواحد قبل النوم. إذن أخواتي الغاليات، كانت هذه هي وصفة اليوم. أتمنى أن أكون قد أفدتكم. إلى اللقاء في فيديو قادم بحول الله تعالى. أتمنى الشفاء للجميع. لا تنسوا الاشتراك في القناة، ولا تنسوا مشاركة الوصفة مع أقاربكم. إلى اللقاء في فيديو قادم بحول الله تعالى. أتمنى أن تدعموا القناة بلايك. نقطة أساسية أخواتي ضرورية في العلاج أيضا، هذه الوصفة ناجحة بالنسبة للأخوات اللواتي يعانون بآلام في الحنجرة. هي دواء وعلاج قوي للحنجرة الملتهبة، لأن ورق الغار أخواتي علاج قوي لجميع الالتهابات بما فيها كما ذكرت التهاب القصبة الهوائية، التهاب الحنجرة. إلى اللقاء في فيديو قادم بحول الله تعالى. لا تنسوا لايك.